مساء الخير. معكم دكتور خاوة. اليوم جيت نعمل لكم فيديو قصيرة برك باش نهضروا على نركزوا برك على النصائح والارشادات، لي ريكومونداسيون ا سويفر لازم نتبعوهم باه نحبسوا انتشار هذا لو كورونا فيروس في بلادنا. ولكن قبل ما نهضر على النقطة على الارشادات هادو، كان نقطة حبيت نهضر عليها كيما غيفولتي ونتاسف لها بزاف. انه كاين بعض الاشخاص اللي قاعدين يهضروا على لو بلاكينيل، يقولوا للناس في مواقع التواصل الاجتماعي روحوا شو لو بلاكينيل وخبيوه كنتم مرضوا تستعملوه. هاد الاشخاص راهم يسون ايريسبونسابل وعديمين المسؤوليه، ولي ديكلاراسيون تاعهم راهم تري غراف. علاش؟ لانه هاد لو بلاكينيل، اللي هو لو جينيريك اللي يتباع لنا، اللي هي لا كلوروكين، الدواء هذا راهو دواء خطير نوعا ما، وهو مضاد التهاب يستعمل في بعض الامراض كيما لا بوليارثريت روماتويد، ولا بعض اصناف تاع لو بالوديزم، الملاريا اللي هو مرض معدي. ولكن هذا الدواء ما يتشربش هكاك برك. اولا عنده اعراض، يخلف دي كومبليكاسيون، يقدر يخلف اعراض في القلب، في دي تروبل دو ريتم، ولا اعراض في نقص المناعه، ولا في الكبد، ولا في الكلى اكسيتيرا. هذه اولا. ثانيا، هاد ما كان حتى حاجه اوفيسيال، ما كان حتى حاجه رسميه. كاين دي زيسي كلينيك، سون ابل دي زيسي كلينيك، بعض الاطباء قاعدين يجربوا فيه. جربوه في الصين وقاعدين يجربوا فيه في فرنسا، خصوصا مارسي، في مرسيليا. يجربوا فيه على عينه صغيره من الاشخاص اللي مرضوا بالكورونا فيروس، وماهوش قاعدين يستعملوا فيه وحده. جربوا فيه مع ادويه وحيد اخرين اللي ما كشفوش عليها. قالوا برك باللي كاين بعض لي زانتيبيوتيك ولا لي زانتي انفلاماتوار، بصح اون سي با اكزاكتومون، ما قالوش شي هما اكزاكتومون. اصلا مازالوا قاعدين يجربوا فيه، ما كان حتى حاجه رسميه. وهاد الاشخاص، هادو الاطباء، يجربوا فيه على اشخاص اللي هما في المستشفى، كي سون اوسبيتاليزي، ماهمش في ديارهم هكا في لا ناتور، وما يجربوا يمدوا لهم هذا الدواء يشربوه وحدهم. دونك سي جامي راح تكون كاينه حاجه رسميه، لحد الان ما كان حتى حاجه رسميه، واذا راح تكون مصادقه عليها في وزاره الصحه، وراح يكون مستعمل في المستشفيات، اوزاج اوسبيتاليي، يستعملوه غير في المستشفيات. على خاطرش لازم يكونوا دي بروتوكول ثيرابوتيك ودي كوندويت ا تونير، ستريك اللي الاطباء رايحين يتبعوهم باه يمدوهم المرضى، وكيفاه يمدوا الادويه والجرعات ولا لي كونتيتي والجرعات اكسيتيرا. دونك ما راهيش سهله. ما تروحوش تشريو ادويه من راسكم بلا استشاره الطبيب، على خاطرش رايحين تحطوا روحكم في مواقف خطيره، وتوصلوا حياتكم للهلاك. دونك اون نو في با سا، ما نشروش دواء من راسنا. درك نهضر على لي ريكومونداسيون رابيدمون. اولا، غسل الايدي بالماء والصابون، سي لا بروميير ميزور بارير، هي الحاجز الاول باه نمنعوا انتشار هذا لو فيروس. غير نغسلوا يدينا بالماء والصابون سافا اتر لارجومون سوفيزون، راح تكفينا لارجومون. لكن رانا في دارنا وقسنا قسنا اي شيء، ولا دخلنا ان كونتاكت مع اشخاص اللي جاو من برا، نغسلوا يدينا على قد ما نقدروا بالماء والصابون. والغسيل راح يكون مينيموم 20 ثانيه، مينيموم 20 سكوند. نغسلوا مليح تحت الاظافر بين الصوابع، نغسلوا مليح يدينا على قدر المستطاع. لا خرجنا لبرا باسكو اون ايتي اوبليجي، في حاله اضطراريه وعندنا لا سوليوشن هيدرو الكوليك نستعملوها في كل وقت. الا ما عندناش، ما نروحوش نخدموها وحدنا ونحطوا حاله نعرضوا حياتنا للخطر. نستعملوا برك الماء والصابون كل ما تسمح لنا الفرصه باه نغسلوا يدينا. هذه هي. حاجه تانية، ما كان له نلبسوا لي غون، باسكو لي غون يطولوا بزاف في اليد، ولا كان ماناش رايحين نحيوهم كل ما يتوسخوا كل مره راح يزيدوا ينقلوا اكثر فاكثر لو فيروس. دونك ما كانلاش تلبسوهم، غير غسلوا يديكم بالماء والصابون. الكمامات ولا لي ماسك، لي بافيت، الا كان لبستوهم تلبسوهم كوريكتومون، ولا خليوهم للناس اللي يحتاجوهم يلبسوهم. تلبسوهم، تمسوهم مره واحده وتلبسوهم كوريكتومون، تغسلوا يديكم قبل ما تلبسوهم، وتقعدوا بهم ماكسيموم 4 الى 6 ساعات. كي تنحيوهم بلا ما تقيسوا فيهم وطيشوهم في المزبله، وتغسلوا يديكم ابخي. لكن ما كنتش قادرين تحترموا هادو لي ميزور، خليوهم للاشخاص اللي دايرين بكم كي سون بوكو بلو فراجيل، سي دي بيرسون ا ريسك، ولا خليوهم للمصالح الصحيه هما اللي يستعملوهم، ما تستعملوهمش نتوما. اغسلوا يديكم غير بالماء والصابون. ثانيا، ما خرجوش من دارنا، نقعدوا اون كونفينمون. نحمدوا ربي ونحمدوا كل ربي اللي هادو لي ميزور راهم ساهلين وفي متناول الجميع، ونقدروا كل نطبقوهم. ما عندناش حوايج تري كومبليكي افير. نقعدوا في الدار اون كونفينمون ونحكموا ولادنا في ديارنا، على خاطرش كاين المشكل تاع لي بورتور سان. قادرين نكونوا حنا مراد وما على بالناش بلي رانا مراد، وندخلوا اون كونتاكت مع الناس ونعديوهم، ولا هما يعديونا. واحكموا ولادكم على وجه ربي في الدار، على خاطرش ولادكم
راهم قادرين يكونوا 90% دي بورتور سان ويخرجوا ويعديو. انا كل يوم نشوف الولاد يخرجوا لبرا سكي دراماتيك. يقدروا يعديو الناس ولا الناس يعديو الولاد يعديوهم، هما يجيو يعديوكم، يعديو يعني اهلهم اللي عايشين معاهم كي سون بوكو بلو فراجيل. دونك نقعدوا في الدار نحكموا ولادنا ما نخرجوش غير الا كان عندنا حاله يعني اضطراريه، ونتلهاو ولا هيوهم باش نقدروا عليه. ثالثا اذا نعطسوا ولا كان عندنا اون انجين ولا اون غريب ولا اون رينيت اليرجيك يعني حساسيه، ولا عندنا ان غوم ولا ونسعلو ولا نعطسو في لو كود يعني في المرفق. ما نعطسوش هكاك في الهواء في وجه الناس. نعطسو يا اما في المرفق تاعنا يعني في لو كود، ومن بعد ديك تسمح لنا الفرصه باه نحيو قشنا ونغسلوه، نغسلوه نلبسو حاجه نظيفه. والا نستعملوا يعني مناديل دي موشوار ا يوزاج اونيك، نستعملوا في المنديل، نعطسو في المنديل ومن بعد نطيشوه نغسلو يدينا. الحاجه يعني الرابعه، كان خرجنا ونيتي اوبليجي نخرجوا من بعدو على الناس، ما نلصقوش فيهم، يعني نحترموا مسافه الامان اللي هي دو متر ونص حتى المترتين. يعني اللي خاف نجا يعني نبعدوا على بعضاكم، ما تلصقوش في بعضاكم. اون ريسبكت لا ديستانس دو سيكوريتي، اون سابروش با دي جون باسكو الا كان واحد يعطس ولا يسعل ولا يهضر يعني بقوه، راح يخرجوا من فمه قطرات تاع اللعاب يعني اللي قلت لا ساليف اللي راح يقيسوكم ويعديوكم، ولا نتوما تعطسوا وتعديو الناس، يا اما نتوما تعديو الناس يا هما يعديوكم. دونك بعدوا على بعضاكم على قد ما تقدروا، وين في اي مكان تكونوا فيه. الحاجة الخامسة، إلا كان دارت لكم لا فييفغ ولا دي مو دو تيت راسكم وجعكم ولا الحرارة ولا الحمى، اشربوا الباراسيتامول 1 غرام يعني 1 غرام كل 6 ساعات، وما تكتروش من 3 غرام في 24 ساعة، وما تشربوهش أكثر من 48 ساعة. يعني أنا وحدة من الناس يعني جو ريكوموند يعني با بلوس دو 24 اور، ولكن تقدروا تشربوه مدة 48 ساعة، ما تكتروش أكثر من هك. وهذه يعني سيت اون اوكازيون باه نفكروا الناس باللي لو باراسيتامول ماهوش دواء يعني نتهاونوا به، هو تاني دواء اللي يقدر يكون خطير ويقدر يسبب لنا تسمم في الكبد، يعني اون انتوكسيكاسيون هيباتيك اللي قادره يعني توصل لنا للهلاك. ما عنده مدانا ما نلعبوش به، نشربوه غير لكان دارت لنا الحمى، ونشربوه كيما قلت لكم. ولا كان يعني ما راحتش الحمى نحبسوه ونتصلوا بالمصالح الطبيه بالطبيب تاعنا الجينيراليست تاعنا ولا الطبيب المختص تاعنا، ولا يعني او بيغ نعيطوا الحمايه المدنيه بصح نحبسوه. لي كورتيكويد لي زونتي انفلاماتوار كيما قلنا، وهذا الشيء معروف من بكري، ما نشربوهمش على خاطر راح ينقصوا بزاف فواغ يمحيو يعني الاعراض، وراح ينقصوا لنا في المناعه. صديق كل ما مرضوا حنا بالكورونا فيروس راح يبقى يتطور في الجسم تاعنا وحنا بلا ما نفيقوا، ويتطور قادر يتطور بسرعه اكبر يوصلنا الاعراض يعني خطيره اللي يديونا للانعاش وريانيماسيون. دونك ما نشربوش الدواء اللي خاطينا. ولكن كنا يعني يعني سو تريتمون يعني عندنا ديجا دي كورتيكويد ولا دي زونتي انفلاماتوار نشربوا فيهم من قبل، ما نحبسوهمش باسكو هذا الامر راح يكون خطير بزاف، على خاطرش عندنا فوق الكلوه تاعنا عندنا واحد الغده اسمها لا سورغينال، هذه هي المسؤوله على يعني افراز الكورتيكويد في الجسم تاعنا. اذا حبسنا الدواء تاعنا هكا بطريقه يعني بروتال يعني بين ليله وضحاها، هذيك الغده راح تنضر بزاف، وراح يصرى لنا سكون ابل لانسفيزونس سورغيناليان ايغو اللي هي حاله مستعجله سيت اون اورجونس. ويعني ما عنده ما وصلنا لهذا الشيء. دونك كل واحد يستشير الطبيب نتاعو. والحاجه الاخرى، اذا عندكم اعراض وخفتوا يعني بريميرمون ايزوليفو، بعدوا على الاشخاص اللي عايشين معاهم، قفلوا على روحكم وعيطوا المصالح يعني الصحيه. دوكا كاين في كل ولايات دي نيميرو تاع لي سيرفيس انفيكسيو لي سيلول دو كريز تاع يعني الطبيب تاعكم يعني الجينيراليست تاعكم ولا الطبيب المختص تاعكم، ولا حتى الحمايه المدنيه يعني او بيغ دي كا عيطوا الحمايه المدنيه. وما تدخلوش مع الناس ان كونتاكت بس رايحين تعديو الناس. دونك ولا كان شريتوا يعني حوايج من برا، نطفيوهم الكل بالماء وجافيل، يعني نعقموهم بالماء وجافيل باه ما تكونوا سيغ بلي ما دخلتوش لو فيروس للدار. ولي تليفون تاعكم سورتو لي تليفون يحكموا بزاف الجراثيم، نطفوهم طرف قطن وطرف الكول، نطفوهم هكا مليح كل ريغوليرمون كل ما تستعملوهم، باه كومسا نتفاداو العدوى ونتفاداو ننشروا العدوى. دونك نتحلاو كل بروح المسؤوليه، ورانا كل ريسبونسابل، ورانا كل مسؤولين، ما نخرجوش من ديارنا، نغسلوا يدينا، ويعني نقوموا بهاد النصائح نتبعوها على لتر باش نقصوا من العدوى هذه. ويعني نعاونوا الاشخاص اللي راهم يعني الاطباء اللي نحييهم يعني، ولازم كلنا نحترموهم ونعاونوهم، الاطباء يعني والممرضين ولي سيرفون دو سال يعني يعني العمال النظافه، ويعني لي زاجون دو سيكوريتي ولا لا بوليس ولا لي جوندارم وحمايه مدنيه، هادو الناس الكل اللي قاعدين يعاونوا في المرضى بطريقه او باخرى لازم نعاونوهم حنا بعدم نشر العدوى هذه ونقصوا منها يعني ان ماكسيموم. فوالا نطبقوا كل هذه الاجراءات وان شاء الله يعني ربي يحمينا. والسلام عليكم.